الدنيا بشان سوق الدات الدنيا مشاركات نموج ولما خدت دابت الدنيا ممر دنيا دان دينا لا بد لها من الانتهاء بكت تمر مقب مقالا الراخاتي مقالا ديت الدنيا سفينة تركب وتنزل دنيا مكينة نيابة الرابوت الدنيا بيت تخرج وتدخل دنيا منانس الرابات الدنيا ظل دنيا شايانة جلاخات لا تحزن بما فاتك أيها المسلمون اتقوا الله تعالى صدى ربي هاجبسن صدى ربي هاجبسن ديم سخين يفاقبوين رفني من بلاخن متى ساتي الرب اللينكم من نبيوتات من واهين التبوت من كعبان الرجرت من خيست ربين وان آخرت جنة التين أرقت سن وجي خيسخا فارو دنيا را وان برو جنة التسين تو إسي قفا خيسخا ونقفتين نگه من دلقا إسي قدون قفتين نگه دنيا نسو جرات چوبات هجين انجرو هجين جرات چوبان ننجنن انجرو غافا من خنا قديست واني تكسر رانفورمت فارو دنيا را حقيقة دنيا را جالل دنيا سلا قتي دنيا را همن را وانقو يابرو تملكو اتو مقالا ميشاق ثابتة تنتهو قفتين نقيا خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم يسير يوما في أسواق المدينة قافتك نبين قبه جمعة فرتي مقالا مدينة خيسنا النوف قبه يروتنا هولاتك بشا قلشا قرن قمني بختاوي موقت دربمي أرك قل لنا مقالا ايقوفس ترتيبا من نسان الرجل داوة شوف بين بين داوة مقالا سن يروسن ادو قشاشا ادو وات دربن موقا سنت ilmo hoolaa baktiitee gurran qabne reeyfa lafatti ciiftu arke nabiin alayhi salaatu wassalaam deemsasaa yeroo hunda ergama rabbiin itti kenne dabarsuu fi ummata qaceelfama ummata dabarsuu waan ta'eef oofee bakka san geessee hoolaa san gurra isiin hin qabne san akkana qabee أيكم إسن الرائن يوتو أولا خنفرة تجين فقالوا يا رسول الله إرقى ربي إسين جراته ما نمانقوتو أكسي وجه بختي دوتو وجراته قرن كبدو معنان كبدو قتين كبدو مالتو تنها جميتنا ملتي لا جهين جانين أيين فقال صلى الله عليه وسلم والله للدنيا أهون عند الله من هذه عليكم أو كما قال صلى الله عليه وسلم والله دنيا ربي برتي قتين كم قتين أبو هولان كن سنبرك قتين أبي الرجيل هنقوان نخن سنبرت تفتم تجالا ربي برت دنيا تغتين كم نجين شاخلا نتخيس جرغنا لو كانت الدنيا تزين عند الله جناح بعودة ما سقى كافر شربة ماء وسوقتي قبات والرئيس كفرغنا بشان نباسو جين من نمو خيست والقطاتو شاخل لغين يخون وريسان كين يخون حساب آخرة خيس جرات مليقتين كم ماليني ترتيبا خنركت جاني قافة أيام دنيا خنشاني أيام خليساتي يوم مفقود جنين قياد مته وان كيس خايمي خندومي ويوم موجود قيا الرجل خن
harka qabdu jaaniin ويوم ممدود قيا أجل خيوت سجيه تديم تساني بورو ويوم موعود قيا وعده سيك بني لكوفس ساعة الرجل جروساني قيا أروز خيتي خنساني أروز فوران بانوا قيا وعده سيك بني يومنات ساعة نغتيفة دواجر تساني دردرمت لافت الربافت ددبت وان دران هنگون وان دران نياتو نياتشو ددبده سعان دواجر تقويا وعد قبدساني وعد خيساني تسيارك سمولتشو قب أفرفان واليوم الخامس يوم مشهود قويا الدبباي ولقب ماساني قويا شنن كانت يسي افخيسي لالت يروهن دا أيام الدنيا الأيام عند الله 5 أيام قويانة قبض شنن ومخنا توكو خليس ساخن هرق نساء شوفامي خايمي ساني قلقل بنتي دبستي وان ايتويتي وان رايتي قوتو رايتي قرأتي رفتا توكو خاماتي سحر كجر لا تحزن بشان قنقمي خلفات بولولين هنگسيا في رقبر بشان قنقمي وان قنقمتين هاجمن الدنيا بشان سوق الدات الدنيا مشاركان كرسي ميلة تكون دابت الدنيا مشاركان نموج ولما خطي دابت لمن كرسي الرتاو ميلا قبات ملي ميلا ولو قبات ملي رنتيس دنيا ماتي قبضة حواسة قبضة قمتشو قودت راب ستي جراتشو برباجس الدنيا مشاركة الدنيا ممر دنيا دان دينا دنيا خرادي مخنة لا بد لها من الانتهاء بكت تمر مقب مقالا الراخاتي مقالا ديت أبدا بكت رابت تقبض الدنيا سفينة تركب وتنزل دنيا مكينة نيابة الرابوت الدنيا بيت تخرج وتدخل دنيا منانس الرابات الدنيا ظل دنيا شايادة جلاخات هالا خنان أيامني المنا ما خنهرم يخون لا تحزن بما فاتك إبليس نيوغو خبسين به هوغو خبسين به هرار سيقل لكس أمة مؤمنة قفان نجاج لا بهودن ده هوغو خبسين به وان براتين سيددب دنيا نان سهرارس دنيا سهرارس يرقا قوقوقا سيرويسيس وان قدو لماني المنا ما خنهنا بل لما خجباتي في التمنيات هوي حملي قوقوي دون سهنا ربي وعد ساخن نقاس سيقونا إبليسني وعد جبوس سيقونا تيسير دويت هرق رويت تكان من حياة لمين مخنا تايق خيال دوات وانا كي كان سايسار كان جر دواتا توقو خنا خان مو خيال دواتا سنكستاتي كستهوتي سي سن شراخية جا شران سن ندفا ندبر سوسوبان سيدبر سنيبير هقو في الراس صداتا نبيتا هقو قوقوتين نرويتا في الراس صداتا غافا عنقو سكن ندم غافا عنقو سكن ندم غافا تيغتيتا كان قمني غافا حاجا سن قمني مال سيغوران ونخو سيملا سيملين تهو سمقونا جنة جرة سيتول چنيت هنگا قيان سن قهو هنگا ورقان سن أبا ملتايف خنمو أكس مسيراني سنتان أتتمني فوتير رفتا إبليسني أكسنا مقونا شيطان نكسنا مقونا الحياة الدنيا يعرتنا سيدبرس تنفان تيتي جيت تبرو سفدا هنگا ونسون جيسيسا نسدبدت
أما سنفدا جولن سموسي ترتيبة تقولوا دلبدتون الرقودوسي وأما اللتيفت وان كايت نينر كدجت أبدت أشرينان نبدي أما استان هوته قرين صدر كان بيوما في خنه قرين إبادة خيستياتي أولياتا تاركته قرين دنيا سنكستاتي خايته هقوت رفع نبي متى فهوت بودآن التمنيات حياة إبليس نما سفر لك استيت في هذه الآيات فورمولانسي وردي واقنع بما قسم الله لك أكمي كيسا سلك تاتي باتا توك والرب سيخن جالا وانسي حرك جرو جالا إفت قمد إفت نما إفركتيت نما إفت قمد الرب يركتشو دنتا إفت قمد جلاد ديوان إبليس نما تياسو إفت قمد قامخي إيقاد رفين سخي من شد بريفتو إفت قمد جهردو أولي حمتو شيطانات يدريتك ورد بما قسم الله لك والرب سيخن جالدو هنگا قبدو وان قبدو بيكدو مال قبداتي مال قبد تايتين تلي وان قبد تكاسمو قبد لما نددب دمالي تكافيا قبد وان دلي دولب دمالي تكانجي قبد حربي خيسن جرتو تكا دنديتيني رب دمالي دنديتي مالك دلقو قبد وان قبدو دنديتي سن خايدو دنديتي تبيكد تكا بريدنا قبدا تكا المكانات المكسيتيات وهكذا وان قبدسن افتقمت ثانيا عمل واشتغل بما كان في يديك وانسحر كجر هجر وانسحر كجر هجي هدو يربدي هجي الدنيا يربدي طاعة الله شغل والله طاعة ربي دلقا واقرأ القرآن ورتل قرآن دبس برنوت خطابة دبس مسجد خدم نما حواسخ يتجاجل هجي بافدو يو هجي مالك عربت فتنا خيسوان جرتوف هجي سنين جيسا فلا تدع نفسك في فغرات لبوتك بلا شت كاهن هجين على إفن تيسسن هجين على تاون مو إبليسي كلا قدو بنونا نتيسامي دلغان قبدومي نقبد دلغا نوللت مالي لنجرت دبد مالي أني دلغان قبو أني دندو أنا ديدي جلا سلبيات هنجرت ربي برنجرت نقبد هجي دبس والخي تيسي أنو جين قبدو جين خيلفا ضعيفة نمدد بدين برباد خدم دلق والخي غرغاري وان دنديسو دلق يونب دي مجان قبدو تبدو وجين مجاخيتي وج إرام فتشيس هولا إبليسان بنفت ميچدو ديكدو بشاني وج جرادو إرى قدا درق جيستيني مجر بشاني وج جراد قدم بين بشاني وج فطهر طاهردو دبس تبدو هذا في أباخي درقتاي دقي فدو ديمي هريا هذا أباخي تقرقان مولدو حواس خيستي بيكمي دلقان قدون سحر كجرا أجبودا دلقات تمالك أركتو إيقن أركت تقف سيمانا تاية دلقان كمون شبه أكمي دلقان سيبر بادي سيبلوفت سيوانا تدن ديسون بيني أكمي هجي مولد سيوان سلاعتي قبدو في الرد دقت وسما ديمتو إبليس نخبو سباس بناه اللكسن إبليس دب سوان فايدا سيكم صدفة واحذر سرتي إيقادو والربتي سيدلن سيسرى إيقادو أكا هاويا سنگلچي أكا تبيرو الرسين دبل أكا إلات ويانا السنوف إيقاد دنيان تنبورورا بوروسني وجين طليلة هجرادو رافا مخيس جرة رافما هنقوتمن كورين بشاني وللاقني بلق جتة غمسي يوقو فجات دچاتي قفا يوقا وركتة روتي بات خاران قلا يوتي
خرا قد الرابنو تا أنقل لك استيطرين ديمين إيقب وانتظر الفرج من الله عز وجل دعاء نبي ربي هدو قرسا جبيس اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن واسدت في الراخدة واسدت تنسن يرو كنت في الراخدة من الهم والحزن ومن العز والكسل ومن البخل والجبن ومن غلبة الدين وقهر الرجال لما الرسول عليه الصلاة والسلام خلاص الانجراد هكذا حقيقة الدنيا اطمئن فيها سبات أركدو مسجد ربي خيست واسد لكسن واسد ديسن واسد سياركام بين حياتك ورد بكد يمتت توك ودوه الدميسون الرنفتن يرو هنده ودوه صلاتي ودوه وجي بالاسن واللولا بشاني ودوه عبادة ودوه جبيسي سنكي زلالم سياركام بان سياتو ودوه جبي فدو بشاني وجي بالاسن واللولا يرو هنده ودوه تشاغلن طهارات طهران جراد تك لما فا مسجدتي بك مسجد نجر مسجدتي ديمون ددبين ميلخي مسجد واللالين دل مسجد خرا شيطان نسين كتن يو دل جته مسجد دهاچون دنديسو جلادي دي ميلخي مسجد خيسي قلچو برد افلم صدفة يرو دقيقة مراسف يرو فيتت مسجد خيسا قتاو برد قتاو برد منبو إدو برقانا من التلوكبسة التفيو اسبتال الدنيا رت ربين تجاجل والرئي بليس اركابه بابيت مسجدا اسبتال قرقودا قندهن دخيست ربي والرئي بليس ركبسته اركابه ركبسا فيوف يعلموا بربادف مسجد دنيا الرابطة بريو مسجد نقليو قال اسبتال فيات قال لتشا وجي وللترتن سداريس سنكبس أني قلبي قامة هند داريس اللفا خود الدبدي اسبتال دايتي يرو فيو قبدا ويان تقمو دوامتي زلالمتي مسجد خيسا قتاو برد اسبتال رحمن كان الدنبهن دنياتن انجفتي وان بربادو تقهوني دنديس رب ترتيب سار ربنا هاقول عباد الله صلوا وسلموا على المرسل رحمة للعالمين فقد أمركم الله بذلك رب العزة في كتابه الكريم قال تعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا واهب الطيات يا من يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.